الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم إن شاء الله غادي نتكلموا على برنامج مهم جدا، خاصة أصحاب لا كونطابيليتي واللي يديروا لا فاكتوراسيون، واللي هو الإكسل. كنا تكلمنا في دروس سابقة عن الوورد، ومازال إن شاء الله تكون دروس تتم الدروس السابقة. وكنا قلنا باللي أن الوورد هو سيتا دوكيومون. هنا نشوفوا دوكيومون، معناتها دوكيومون مجموعة من لي فوي، مجموعة من لي باج 1 باج 2 باج 3 انسي دو سويت. لكن الاكسل هو عبارة عن كلاسور مجموعة من لي فوي 1 فوي 2 فوي 3 انسي دو سويت. لا فوي لا بروميير فوي لا دوزيام et la troisième ou ainsi de suite. On peut créer plusieurs feuilles, par exemple grâce à ce bouton insérer une feuille. Donc on a la première feuille, 2, 3, 4, 5, 6. On peut effacer des feuilles, clic droite, supprimer des feuilles, clic droite, supprimer des feuilles. Voilà, donc là on peut supprimer et ajouter des feuilles. Maintenant plusieurs feuilles. L'Excel c'est un logiciel cellulaire. Je m'entends khalawi. Donc on a un khaliya numéro 1, 2, 3, 4, 5. On a ensemble des cellules. Donc chaque cellule a l'intersection entre colonne et ligne. Par exemple, il y a F3, c'est l'intersection entre la colonne F et la ligne 3. C'est 3. E8. Ainsi de suite. ونلاحظوا هنايا في هاد لا زون نتاع لو نون دو سيلول. عندنا هنا مجموعه من لي كولون، نبداو من الأ تقريبا حوالي 256 عمود، بي سي الى اخره. دونك هنا نجمو نروحو حتى تقريبا 256 عمود تقريبا. وعندنا مجموعه من لي لين حوالي 53,000 حوالي أو ما يفوق. دونك الإكسل فيه مجموعة كبيرة من الخلايا، وكل خلية تمثل باج، والتركيبة تاعه نفس تركيبة الوورد، وزيادة بعض الأشياء. عندنا باليت اكاي فيها مجموعة من لي بوطون شبيهة تقريبا بالوورد في من جهة insertion, mise en page, ainsi de suite. Donc on va essayer de parler على هذه الأشياء بالتفصيل. الشيء اللي نلاحظوه في الخلية هي مربع كبير، واحد المربع صغير هنا. إلا جيت بالكورسور تاعي حطيته عند لا سيلول نشوفو بلوس بلون، هذا يدل على لا سيليكسيون. دونك هنا on peut sélectionner un، معناتها نجم سيليكسيوني سيلول وحده والا مجموعه من لي سيلول. توجور اون ابيون على البوسوار ولا البوطون غوش نتاع لا سوري. فوالا مجموعه من لا سيلول. كذلك نجمو غراس البوطون كونترول في الكلافي نقعدو ابوي عليه ونروح نسيليكسيوني d'autres cellules. Je تلاحظوا bien. Voilà. Donc هذه لا ملتي سيليكسيون. لا ملتي سيليكسيون واش هي؟ نسيليكسيوني جزء، نكليك على كنترول في الكلافي وما نطلقهاش، ونروح نسيليكسيوني d'autres cellules. فوالا كنترول زد نعاود نرجعو الجدول تاعي كما كان. باغ اكزومبل نرسم الطابلو تاعي كنترول، هذا الجزء نحتاجه ونحتاج مثلا هذا الجزء على سبيل المثال. تحصلنا على هذا الشكل. دونك عندنا هذه قلنا بلي سي لا سيليكسيون، هذا اللي راكم تشوفوا فيه دروك. مثلا كتبنا رقم 2، on peut déplacer هذا لو كونتوني نتاع لا سيلول vers n'importe quelle cellule في الكلاسور تاعي. دونك il suffit نجي في الكونتور هنا كيما راك تلاحظ في الكونتور هنا في هذه الاماكن.
ونديبلاسيها وين ما بغيت. هذا المربع الصغير اللي راكم تشوفوا فيه هنا، الا كان ضغطت عليه وهوت الاسفل راح يعاود لي الشيء اللي راه موجود في لا بروميير سيلول اللي راه يكون هنايا، يعاوده. معناتها تكرار سوا فير لو با ولا فير الغوش ولا فير دروات ولا فير لو هو، معناتها يكرر لي نفس العمليه. ايضا هذا الكارو الصغير الا كان كليكيت على البوطون كونترول في الكلافي راك تشوف كاين بلوس وبلوس فوقه صغير. دونك هنايا اش راه يدير؟ راهي اديسيوني toujours avec le 1. C'est le 2 plus 1 est égal à 3, 3 plus 1, 4, 4 plus 1, 5, ainsi de suite حتى 9 plus 1 est égal à 10. خلينا نجمو ونكرروش من حاجة. واش الفايدة اكزاكتومون تاع هاد الاخرين؟ مار اكزومبل ندو سامدي نستعملوه في لي ليست. دونك الا كان هبط للاسفل، دونك راك تشوف هنا جبت لي لا سيمين تاعي. كنكتبو جونفي معناتها كاين دي ليست غراس هذا الكارو نجمو نيتيليزو دي ليست. راح نجو ان شاء الله في الدرس نتاع ليتيليزاسيون تاع لي ليست ونشوفو كيفاش نانسيري اون ليست. فوالا. ايضا عندنا لا زون تاع لي فونكسيون pour insérer un ou la plusieurs fonctions. هنا عندنا لي فونكسيون اللي نشوفوهم في الاكسل. دونك هنا لي ريسامون اوتيليزي راكم تشوفوا فيهم هنا، والا نتاع الفينانس ولا دات ولا تو. هنايا تو لي فونكسيون، عندنا دي فونكسيون خاصين بالفينانس بالمات، مجموعه كبيره من لي فونكسيون. pour effacer sélectionner جميع لي سيلول ونكليكي على سوبريم ولا ديليت في الكلافي، ou bien كليك droite supprimer. صحيح. كما كنا تكلمنا من قبل، جميع الخصائص الموجودة في الوورد صالحة. غرا باغ اكزومبل كتب ا ايطاليك سوليني encadré، جميع الخصائص صالحة. حبيت ننبه إلى شيء مهم، إلا كان كليكينا على لا سيلول كوم سا ابخي كليكيت بلا دروات ودرت فورما دو سيلول، نلاحظوا هذا المنيو راه خرج لنا هنايا فيه نومبر الينيومون بوليس بوردور، تما رانا في لا سيلول. إلا كان الكورسور داخل لي كليونتي وكليكيت بلا دروات ودرت فورما دو سيلول غادي نشوفو غي بوليس، معناتها راني على الانتيريور دو سيلول. هاد الملاحظة بغينا ننبهولها. هكذا كليك دروات فورما دو سيلول رانا في لا سيلول، وهنا راني في الانتيريور نتاع لا سيلول. الدروس الجاية ان شاء الله نحاولوا نواصلوا نواصلوا ان شاء الله في الدروس القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.